باكر لما نموت بالبرزخ يجي الصوت. شنو هذا الصوت؟ بس الشيعي خيفوت ترى الجنة إله. فاقد انت من يوم يومك فاقد عقلك؟ لو شوية فهمني ايش يصير وياكم يا اخوان؟ شنو هالطائفة؟ شنو هالسنين اللي دا ترجعونا بيها لي ورا؟ انت شنو ناقص طشة حتى تنزل هيجي وتثير الجدل وتخلي العالم تاكل بعضها بالتعليقات؟ مليانة طائفة يا اخوان هالقصيدة، مليانة طائفة. لك حتى انت بديت تتعبني، باوع تعبتوني. لك انت المفروض انت تعرف، انت المفروض تصير قدوة يا اخي. ما لكم حل تتطورون؟ يعني حل تتطورون، ما لكم حل ما لكم تتطورون بيه. بس خلفتهم حتى اذا ماكو تطور شغل الكيبل شغله. لكم ايش يصير وياكم؟ لكم اوعوا، لكم تعبتوني. لك الكوشة اليوم بالكوشة وحق.